عسلامة يا سيدي ومرحبا بكم. اليوم باش نحكيو مع سي سيف، ماهوش غريب عليكم. سيف صاحبي عنده أكثر من 7 سنين. هو directeur général نتاع société Workzone، اللي هو espace spécialisé في l'incubation نتاع les sociétés اللي مازالوا كي بداو. ما نحبش نقول coworking space قد ما هو incubation، خاطر في Workzone ماكش باش تلقى juste كرسي وطاوله، باش تلقى عباد تاسستيك. كلامي غلط؟ نعرف نبريزونتي، ما فماش علاش. نخمم، تتكلف لنا برشا، sinon باش نقول لك معانا. لا لا لا، ما يسالش. donc انا اليوم جبت سيف باش نسالو زوز اسئله. الاسئلة ذوما يهموا ياسر العباد اللي مازالوا كي بادين مشاريعهم. بالله العباد اللي avancés واللي عندهم معناها برسمي، راهو المرحلة هذه نحكيو مع العباد اللي مازالت كي باديه، العباد اللي مازالت مش عارفه منين تبدا، العباد اللي تحب تمينيميزي le coût خاطر ما عندهاش راس مال كبير، خاطر هذه هي الفكرة اليوم، كيفاش نبدا مشروعي باقل راس مال ممكن. donc سي سيف، مرحبا بك ساعة في كانه بودكاست اما قصير. هذا اسمه هك، اسمه كانه بودكاست اما قصير. très bien، هو المهم المنفعة. صحيح. تصير معناها. donc في دقيقتين من زمان، باش حتى اقل، باش تقول لي اول حاجة شنو تنصح العباد اللي مازالوا كي حلوا، زعما يمشي يكري local؟ bien sûr نحكيو على les activités اللي ينجم يوبتيميزي. معناها كان هو باش يحل عطار ما نجمش معناها يجي يعمل domiciliation عندك، فهمتني؟ bien sûr. ما ينجمش. donc في les activités الاخرى تو فما عطار ينجموا يعملوا domiciliation، يبيعوا en ligne. اه، حكاية اخرى هذه. باهي، donc فما برشا des activités اللي نجم يبدا من الدار ولا من ال coworking space. هو الفكرة العامة c'est que l'idée هذه الميكرو. l'idée c'est que لازم l'entrepreneur ولا اللي باش يلانسي ال projet لازم من الاول يحاول au maximum يمينيميزي في les coûts نتاعو وال coût نتاع ال départ تاع ال lancement. يحاول قد ما ينجم لازم مينيميزي في ال coût هذاك. فما شكون مثلا يختار انه يمشي يخدم في coworking space، فما شكون يدلل على صاحبه عنده société ياخذ من عنده بيرو يخدم حذاه، فما شكون يخدم من الدار، فما شكون يخدم من قهوه. mais l'idée c'est que انك تحاول تمينيميزي les coûts maximum باش تعطي اكثر chance لل entreprise نتاعك انها تعيش اكثر ما يمكن، خاطر العوام ولا ال période الاولانية نتاع اي entreprise c'est sûr باش تكون période صعيبة و période تستحق برشا effort، que ce soit mental ولا فلوس ولا ressources نتاع عباد، ressources تاع connaissances. donc قد ما تمينيميزي في les coûts اللي تنجم تستغنى عليهم، قد ما تعطي روحك chance انك تعيش اكثر وقت. autrement dit عبارة باش تعمل prolongation لل fonds de roulement اللي عندك هذاك باش يعيشك اكثر وقت. بالضبط. الحكاية هذه مش مهمة بركه، مهمة لدرجة انه بالرسمي في تونس اذا كان ما تعرفش تبدا ال projet نتاعك avec minimum de coûts، 90% باش تسكر في اول عام. خاطر سامحني قصيت عليك، خاطر en fait انت قد ما تصرف فلوس من الاول قد ما قاعد تنقص في les chances نتاعك انك تعيش اكثر وقت. الوقت هذاك اللي باش يعرفوك les clients نتاعك، الوقت هذاك باش تعيش l'expérience باش تلانسي ال projet، الوقت هذاك باش ديفلوبي ال produit نتاعك ولا ال solution ولا ال service اللي قاعد تبيع فيه، الوقت هذاك اللي باش تكبر مثلا page انستغرام ولا فيسبوك نتاعك. donc هذوك الكل des chances قاعد تخسر فيهم كي تسكر. ميسالش نسمي concurrents؟ ميسالش. ما قلقكش؟ مش des concurrents، يعني من اللي هما راهو ناس يخدموا في نفس المجال. اي، انا سويفر 10 سنين التالي كي بديت في اليوم معروف domiciliation.tn. 10 سنين التالي في اريانا مشيت خلصت 180 دينار، اعطاني ال contrat نتاعي وحليت به ال patente نتاعي 10 سنين التالي. واليوم تعرفت على سي ماهر صاحبي و l'équipe نتاعو الكل، والشركة نتاعهم تطورت وفيها الف شركات اللي حلوا فيها وعتبتها مبروك، واللي سمعته زاد على Workzone عتبتها ياسر مبروك. سؤال rapidement، ما عندناش برشا وقت. انا اليوم باش نعمل domiciliation ولا incubation عندك، الشركة نتاعي، ال comptable اللي ماهوش يقول لي جيب لي contrat ولا انت وين domicilié، انت شنو تعطيني لهنا؟ انا نعطيك contrat de domiciliation. ال contrat هذاك bien sûr avec les normes والقوانين نتاع البلاد التونسيه، فيه الشروط اللي لازمه الكل باش تنجم تحل به ال société. donc الورقة اللي تمدها لي هذيك مدها ال comptable ينجم يحل بها شركة على اللي هي تحت في 48 ساعه. اخر سؤال، 48 ساعة معناها اذا كنت عندك contrat signé معناها. à partir من قداش نحكيو؟ ال contrat de domiciliation هذا؟ نجم تعمل contrat، هو c'est un contrat renouvelable، اما تنجم تقص وقت اللي تحب. تنجم تقصه من غدوه معناها. باهي. اخر سؤال جاوبني عليه rapidement، وقتاش ترى الشركه ça y est؟ ما عادش تنجم تخدم في coworking space. ما عادش لازم تخدم في coworking space. هو الحقيقة راي شخصي، معناه الراي انه ال société كل société وكيفاش، ولا كل société ووقتاش لازمها تخرج من ال coworking space. mais نمن اللي وقت اللي l'entreprise دخلت le niveau de maturité اللي تحب تصنع un environnement de travail نتاعها وحدها، والا عندها des exigences مثلا نتاع sécurité، والا عندها des contrats avec des clients اللي يكزيجيو عليها انها تكون في ال local نتاعها وحدها، والا l'effectif اللي عندها كبر لدرجة انه ال coworking space ما عادش يستوعبهم. donc هذاك ال choix وقتها تولي l'entreprise لازمها تخرج من ال coworking space، sachant que فما des entreprises à l'échelle internationale كبار برشا، معناها كان نسمي لك اسامي ما تتصدقش، تو يخدموا في des coworking space و c'est une stratégie. donc انا نمن اللي هي نعطيك، انا كنت في coworking space في période معينه، multinationale، هو كان بحذايا بيرو نتاع جوجل وبحذايا بيرو نتاع Booking.com، les deux في تونس لهنا، راهو عندهم بيرواتهم ويجيو وكل شيء. merci beaucoup سيف. مرحبا. كلمة اخيرة تحب تقولها للناس اللي تتبع؟ ساعة انت قد عندك تسعة في سويفر؟ من اللي حليت، من اللي بديت. donc سويفر يا ناس، من اللي كان سوم سويفر 200 دينار. يا حسرة، لا ونذكر وقت خذيت شهر وشهرين بلاش وجربت وكل، ومن بعد حصلت. donc فما 7 8 سنين تاع. فما يحسب انت من début نتاع 2018. و ça va؟ والله الحمد لله، الحق ça va. تنقول لك اذا كان مش ça va في حاله واحده، اذا كان سويفر ما تطورش. اما الحاجة الباهيه اللي انا خلتني برشا هكا satisfait، c'est que انه فما évolution، فما تطور، فما كل مره. المشكل تعرف شنو؟ اللي التطور نتاع سويفر ما يلاحظوه كان client سويفر. خاطر يعملوا comparaison par rapport القديم والجديد. اي، واحنا الحق في ال communication، في l'innovation اللي قاعدين نعملوا فيها، ماناش قاعدين نتكلموا جمله. اعطينا client يبدا satisfait، اعطينا ال fonctionnalité تبدا تخدم. ان شاء الله تو بالوقت. merci beaucoup سي سيف. كلمة اخيره، كلمة اخيره. كلمة أخيرة، إن شاء الله ربي يوفق الناس الكل. كلمة وحيدة زادة وهي الأخرانية، راهو اللي يخدم يلقى. هكا ختمها، والله قالها. آه merci beaucoup، بسلامة.